قبل ما نبدأ صلوا على النبي وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. حلوين. قصتنا بتبدأ في عصر جوسون في الموكب اللي ماشي ده، واللي بيكون رايحين يعاقبوا المذنبين فيه، واللي منهم بتكون هي اوك او جوديوك. وقلنا كده علشان يلاقي اسمين وعيشة شبوية مزيفة. اوك هي خبيرة قانونية بتساعد الاشخاص وبتحب روح التعاون اللي بينهم، وبتعرف توقف اي شخص عن مضايقتها زي ما بتعمل كده مع الجنود دول وبتخوفهم. والناس بتتكلم عليها في انها طالما عبده فليه بتتعامل اكنها من اصل نبيل كده. فبتروح تطلع على منصة الاستجواب والكل بيكون مش حاببها خالص وبيحدفوها بالطوب وبتتصاب. ومن هنا بيسألها في انها اوك اللي مبعوثة من سلالة كويسة ولا العبد جوديوك، وعايزينها تجاوب بس هي بتكون مش مركزة خالص. فبنيجي لأصل الحكاية مع جوديوك اللي بتكون عابدة وماشية وهي فرحانة بالمال اللي معاها ده، وأبوها جاي بيندع عليها وبيدور عليها في السوق لغاية ما بيلاقيها، وبيعرفها في إن واسطة الجواز جاية ولازم تروح. وبرغم كده بتهتم بيه قبل ما تروح على طول. فأنا الكل بيكون بيدور عليها وخصوصا كيم سوهي اللي شغالة عندها وإنها إزاي تمشي من غيرها، بس بتتنكر وبتطلع من جوه وبتمثل في إنها كانت نايمة. فبتروح تهتم بيها بس كيم بتلاحظ في إنها خرجت وما كانتش نايمة، وإنها بتجمع المال عشان تهرب، وإنها تفضل تعمل لها اللي هي عايزاه طول ما هي خادمة بتاعتها. فبتروح وبتكتب النصوص دي لصاحبتها جيو وعاوزاها تقول في انها اللي كتبتها، وشايفين في انهم مجانين زي بعض. فبنروح للشاب الوسيم ده واللي اسمه سنغسيو، واللي بيكون الكل شايف انه مجنون بس هو بيحب الفن والترحال وعاوز يكون فنان على طول. ومساعد دونغ بيكون مستغرب منه علشان هو مصر انه يكون فنان وملوش في الحروب على الرغم انه الابن الاكبر، ولو اتجوز فيخلف ابنه يكون زيه وخلاص. بس تشاب تيجي له بتعرفه في انه يتجوز قريب وهيقابلها في عيد ميلاد ابوه، وعشان كده بيفتكر اخر مره قابل واحده في عيد الميلاد كان سكران وبوظ كل حاجه، وبتكون اتجوز واحده زيه وبرع في استخدام ايدها وعاوز يعرف هي جميله ولا لا بس محدش بيعبره. فبنروح لاوك اللي بيكون معاها خطه الهروب وبتجمع المال وبتفكر تعمل إيه عشان تكسب مال اكتر، وبتروح تقعد وجاي مش عايزه تمشي عشان هتسيبه لوحده وهو مش عايز ده، بس هي شايفه ان حتى لو كانت اتجوزت فهتاخدها ويبقى لوحده وعايزه تغير حياتهم دي ويهربوا. وبتعرفه في انه يثق فيها وبتعرفه الاشاره اللي متفق معاها عليها. فبتروح تزور قبر امها وبتكون حزينه وبتفتكر وقت ما ترجت المسؤول انه يعطي العلاج لامها، وان ابو كيم وهي بيكونوا مش همهم خالص وكانت بتحارب عشان تنقذها. وبرغم كده راح يتحضر عشان يدفنها لما تموت، وكان بيبكي كتير عليها وعايز يتقابلوا في العالم الاخر ويعيشوا حياه كويسه ساعتها. وبتتكلم معاه وعايزه انها تحافظ على ابوها وتساعدهم على الهروب. فبيعدي اليوم على الالعاب دي والسوق اللي موجود ووك بتبيع، بس سونغ بيكون بيحاول يتخفى علشان يندمج مع الناس بقى ويتعامل طبيعي ويشارك معاهم. ودونغ بيعرفوا في ان العروسه دي وحشه ومش بتعمل حاجه علشان عندها خادمه اسمها جوديوك هي اللي بتعمل كل حاجه ليها. فبيروح السوق وبيشوفوا جو هناك وبيكون دونغ هو اللي عارفها وبيفضل مستغرب انها ليه متنكره اكنها راجل وبيبيع عشان المال كده، وتفضل تهزر معاه ولما بتقول قصص عنه بيسكتها على طول. واول ما كان بتيجي الكل بيروح يهرب علشان محدش عاوز يشوفهم هنا. فجوديوك بتكون خايفة وبتتسحب بس بتخبط في سونغ اللي فاكراه انه خادم زيها اصلا ومش عارفة هو ليه متخفي كده، بس بتجادل معاها وبيلبس الملابس دي وبيعرفها في انه واحد من النبلاء، وبرغم كده مش بتصدقه وشايفة في انه مجنون، وده اللي بيأكدوا ليها علشان هو فعلا مجنون. وقتها بتفتكر كلامها مع دونغ وشايفة في انه مش ابن عم دونغ، وبتعرف انه نبيل فعلا وبيقرر ياخدها بالعافية معاه. فبياخدها عشان يشوف السوق من فوق وبياكل معاها الفول كمان، وبيتكلم معاها عن القصص اللي موجودة واللي هو متأثر منها، بس بتعرفه في ان المفروض كلهم بشر في اللي فيه طبقات كده. وبيستغرب انها بتعرف تقرأ الكتب وبتروح بتعمل حاجات مش من مستواها اساسا، وانها بتعمل كده عشان الحياة صعبة وبتتمنى في ان قصص الملكات تتحقق، بس ده بيكون مستحيل. وبتحزن وبتقول في ان الناس بتحب قصص الفقراء اللي بيبقوا اغنياء بس ده حاجة خيالية بالنسبة ليها، وشايف ان كلامها صح عشان ده بينسي الناس البسطاء همومهم، وشايف انها ساعدته عشان يفكر بشكل احسن وهي يعتبر هدية بالنسبة ليه، وبيكون مبسوط وهي بتستغرب وعايزة تمشي وخلاص، بس بيفضل عاوز يتكلم معاها اكتر وبيسأل عن اللي بتحلم بيه وهو انها تموت في سن كبير وما تتعرضش للضرب وتلاقي كل حاجة وتكون في حال كويس وتعيش في بيت صغير مع ابوها جنب البحر، وده بيخليه يسرح.
وبيعطيها مال كبير كهدية منه وإنها تستخدمه لما تحتاج ليه، وبتفرح جدا. فبيعدي الوقت وبتروح تأكل كيم سوا بنفسها وبتعرض عليها في إنها تقرأ الكتب، بس هي بترفض عشان دي حاجة مملة. وبتكون كيم مرفعة على الآخر وبتخليها تقرأ هي لغاية ما تنام. فبتخلص وبتروح وهي حزينة وبتشوف الحجر الغالي ده اللي خدته من سونغ، وبتفتكر كلامه ويسأله ليه عن اللي بتحلم بيه، واللي هنا تتخيله وإنها عند البحر مع أبوها فرحانين سوا، وهو برضه بيكون بيفكر فيها وشايف إنها أول بنت تحرك مشاعره، ولسوء الحظ إنها خادمة وبيحزن، وهي بتكون نامت على أحلامها الجميلة دي. فبيعدي اليوم مع التحضيرات الخاصة بعيلة كيم واللي بيقدموا الطعام، وشايفين في إن أبوها مجنون. بس لما بتدوقه بتروح لدونغ على طول وبيحذر جو من شعرها، واللي بتروح تجري منها وعارفة إنها كانت هنا وبتجري منها على طول، وبيكون سعادة بدل ما تضربها. فبتدخل البيت المنفصل الخاص بسونغ وشايفة في إنه وحيد، بس بيجو بيستغرب في إنها اللي بتجمع المال وعاوزة تقوله عشان هيساعدها في ده، وبيخليها مستغربة. وهنا بتشوف كيم وبتترعب، فبتروح تتكلم معاه وهي متخفية وبتعرفه إنها بتقرأ الروايات على طول، وبتقول عن الحاجات اللي هي كانت بتسمعها من جوديوك، بس سونغي بيحرجها على طول علشان هو عارف عنها كل حاجة، وإن الخادمة بتاعتها هي اللي بتعمل لها كل حاجة، وإن لو عن جوازهم فهو يلغيه. ولما بيجي يمشي بتشوف إن في شخص مخبيه، وبتلاقي جوديوكو بتاخدها علشان هي خدمتها، ومش بيعرف سونغ يدافع عنها أو يعرفهم الحقيقة علشان هي مفكرة في إنها أغويته. وبالفعل بيروح يضرب فيها بشكل كبير علشان يخليها عاجزة ويموتها، وكمان بيضرب باباها معاها. وكيم دي بتكون بنت غلوية كتير وبتضربهم هما الاتنين وعايزة انهم يموتوا، وهو بيدافع عنها، وبابا بيتألم جدا وبتفكر في انها مش هتموتها بس يبعتوها لأوضة ابوها. وما بيكون هيمشي بتعمل اشارة لابوها علشان يهرب، فبتروح للملك اللي ناوي يقضي الليلة معاها، وبيكون بيفكر في انها تسيب نفسها، بس بتطلع الخنجر عشان تنتقم لامها وبتحاول تقتله، وبتكون بتحاول تعمل ده بس بتدخله. وكيم بتحاول تمنعها وبتسخر منها، بس جو بتعرفها في انها اللي قذرة وتستحق الموت، وبتغرقها بالمشروب ده وبتروح تهرب منهم على طول. وكيم عايزة انهم يمسكوها وسط ما هي بتكون بتهرب، وفجأة بتقع وهي بتشوف ابوها بس بيخفيها على طول، وبيفكروا في الهروب بس بيمسكوهم وبيروح عشان يساعدوها. وجون بتديها طعام وعايزين انها تهرب وانها ما ترجعش تاني ابدا، وبتاخد ابوها بتهرب وبتودع امها بتشكرها، في حين ان سونغ بيكون الكل مقاطعه وخصوصا امه تشي، بس هو بيكون كل همه على جديوك، وبيقرر يروح وبيعرف في انه ابنه غير شرعي، وتشي بتكون مش حباه من زمان، ولما عرف حقيقته بيقرر يهرب ويسيب البيت. وتشي بتقرر في انها تمشيه وهو بيسمع كلامها ومش عايزاه يرجع تاني او يبقى موجود وبيمشي، في حين ان كيم عايزه شخص يتابع جو بدل ما تموت. ومن هنا سونغ بيكون هيمشي مع دونغ اللي هيكون معاه يهتم بيه، وبيروح لصائد العبيد ده ومش عاوز يروح ويتابعها علشان عاوز يديله حريتها وتنام في سلام بقى، وانهم لو مقدر لهم يتقابلوا تاني فده يحصل. وهي بالفعل بتكون مسافرة مع ابوها اللي تعبان كده، وبيعدوا النهر وبيقع منهم المال وهي بتصبره، وبيفضل يلوم نفسه علشان بيفكر في الموت. وفجأة بيلاقي بيوت هناك وبيروح بالفعل وبيتابعوهم، فبيعدي اليوم وهي بتفوق بس مش بتلاقي ابوها وبتخاف عليه، فبتعرفها في انه مش بالليل وهي بتفكر في انها تروح، وعشان كده بتديها الحجر اللي خدته من سونغ، وبتروح تدور على ابوها اللي بيحاول الرجوع وهو تعبان ومش عاوز يكون يبقى عليها، وهي ذكيه فتعرف تعيش وبيمشي. فجو بتقرر انها تستنى ابوها وبتقنع الست بوم دي انها تشغلها عندها وبتوافق بالفعل. فسونغ بيروح للست دي وبيدور على امه اللي بتكون ماتت، وبيقرر يفضل في المكان ده. فبيعدي سنه وبتكون جو بتساعد بوم في السوق، وبتكون لسه مش عارفه تلاقي ابوها، بس هو في المطعم بيحاولوا يتقربوا منها بس الجنود بتيجي وبيمشوا والاشخاص دول متابعينهم. فبيعدي الوقت وبتكون بون خايفه لا هي تشوفها وبتفكر في انها تمشي علشان تتعامل اكنها ست نبيله. فبيجي لهم البنت الجميله دي واللي اسمها اوكتا يونغ وبتعجب بقى وبتمشي معاها، وده اللي جوديوكا تاخد هويتها بعد كده. فبتمشي معاها وبتحاول تتعامل معاها بشكل كويس وناويه تكون معاها عشان هتشوف انها صاحبتها بما انهم من نفس العمر، وبتتاسف لها انها حست انها مش مرتاحه
بس بتعرفها باسمها وتسمى كده عشان يكون ملهاش قيمة وإنها هربت، فازاي عبدة تكون صاحبتها. بس أوك بتطمنها، فبيروح يعرفوا حلم كل واحدة، وإن أوك حلمها تبقى محامية قانونية تدافع عن الناس. ولما بوم بتعرف إنهم هيمشوا بتتوسل إنهم ياخدوها كخادمة، بس أوك بترفض علشان هي مش محتاجة خادمة، بس محتاجة تكون صاحبة تكون معاها وبيفرحوا. فبوم بتروح تهتم بيها وتديها الحجر اللي معاها وبتتبسط. بس هنا أوك بتديها خاتم من جدتها وعايزة تتعامل ككل حاجة عشانها، وبتلاقي في إنها كويسة جدا وبتديها حاجات غالية تهتم بيها وبتتبسط جدا. بس فجأة في جنود بيهجموا عليهم ونار بتولع في المكان كله، وبيحصل قتل كتير ليهم من الشخص اللي كان عايزها. ولما بابا يدافع عنها بيتقتل من الشخص ده وبياخدوا كل الهدايا كلها. وجو بتروح تهرب بس بتلاقي في ان بوم ماتت اصلا، وبتيجي تهرب الشخص ده بيروح يطاردهم وبيحبسهم وبيولع في الكوخ اللي هما فيه سوا، وبيترعبوا جدا ومش عارفين يعملوا ايه سوا. بس النار بتوصل جوه وبتقع على اوك، وبتحاول جو تساعدها بس بترفض وبتزقها لبره عشان هي هتموت خلاص. وبتعرفها في انها لازم تنجو وتحقق حلمها، وبتموت تحت انظار من جو ديوك، واللي بتروح بيتم اعتبارها انها الملكة اللي نجت من الهجوم ده. واللي بتفوق هنا والكل بيتصدم وهي كمان، وبتشوف جدتها وبايك وبيتبسطوا وبيشكروها في انها بقت حية، وبيقولوا في انها اخت يونغ وبتتصدم وبتقرر تبقى هي كده وبتبكي. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة تفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.